السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم. اليوم فيديو جديد من قلب ضيعة العالمي، جينا نقدموا لكم تبارك الله المليح والجديد في الحوليه، اللهم بارك. البدريه السلعة تبارك الله كاملة زينة وسرديه ومليحه، اللي بغاها مرحبا بالجميع الاخوان. السلعة العالم بخير، المليح تبارك الله. شحال هنايا من حوليه؟ شحال من حوليه هنايا؟ 22 حوليه، 28 حوليه كما سمعتوا الاخوان. المليح تبارك الله. الرخاء. شحال الثمن العالم؟ الثمن عاطينا 2300. 2300 اللي عاطي، والبيع وشي يكسب ان شاء الله. كما سمعتوا الاخوان ثمن راه معطيه 46000 2300، وثمن البيع راه 48 2400، راه مطلوق معاه بحال الاخوان. مليح تبارك الله، اللهم بارك. كاملة فينا عند القرى تبارك الله. كاملة موصفه اللهم بارك. والفحل، الفحل اللي كتعمر منه الاخوان، اللهم بارك تبارك الله. الثمن الخوت معطيه 46000 والبيع 48. شوف الثمن الثمن ديال الدراوت والمليح. اي واحد يمشي معاه. 28 حوليه مجرده. 28 اخوان حوليه تبارك الله كاملة زينة ومليحه، واللي بغاها راه مرحبا بالجميع الاخوان من داخل وخارج الوطن. الثمن راه جد جد مناسب، السلعة تبارك الله كاملة زينة واصله. راه موجودة الساعة هذه. كما سمعتوا الاخوان، اللي بغى منا العدد راه كاين تا هو الاخوان، اللي بغى منا الاخوان العدد راه كاين، شحال ما خاصك راه كاين. تلاقوا تلاقوا. الثمن يزيد. اللهم بارك تبارك الله. الجمال الجمال تبارك الله ديال الحوليه، الجمال ديال الحوليه، اللهم بارك اللهم بارك. الف حلال الاخوان، بحال اللي كتعمر منه تبارك الله. كما سمعتوا الاخوان راه حوليه تبارك الله راه كاملة زينة ومليحه، واللي بغاها راه يتواصل معنا. مرحبا بجميع الاخوان في داخل وخارج الوطن. كما سمعتوا الاخوان، اللي بغى مغلط من هذه راه كاينه موجودة، بغى شي حاجة راه مرحبا بالجميع. راه جوج دراوش وشي يكسب ان شاء الله. الله يسخر الاخوان، وتحياتي لكم، مرحبا بالجميع الاخوان.